انا بقول لك ايه، انا لما كنتش قاعد معاهم كنت بيعملوا مقلب من المقلب بتاعتهم. يا نهار اسود. لا لا اصبر يا حليم، استنى استنى، بتمسك ايه بايدك؟ لا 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 حليم انت بعيد، اتفضل يا حليم. قلت لك اقفي بعيد انت، دي فلاشه. ايه ده يا حليم ده يا حليم؟ ان شاء الله شفت الزفت المرعب ده؟ حاجه بس كده، ما عندناش فلاشه قلب الجنينه، ما اشوفش كمان جواها ايه. سيب بيتك روح العنوان اللي هتلاقيه في ظهر العلبه. انت هتروح ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتونا جدا جدا، كل سنه وانتم طيبين ويا رب دايما تكونوا كويسين. طبعا الفيديو اللي فات كلكم شفتوا العيديه بتاعت لولي، جالها هدايا كتيره جدا ومش عارفين هي جايه منين. احنا النهارده قررنا هنوزع عيديات على كل اللي نعرفهم، وطبعا كنت هبدا بخالد وايسل عشان هم جيراني طيبين. مالهاش لازمه يا حليم بقى عيديات وفلوس وبتكسبنا. لا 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 يا عم مش لازمه. لا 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 يا عم حليم فلوس ايه؟ ده ايسل. الايسل دي الايسل، ودي ما بلاش يا حليم، دي مش ليك، دي لجودي علشان ايه جدع يا عند تيتا النهارده ومش موجوده، دي مش معناها فعلا عشان عندي جدتها. طيب بما ان بقى دي العاده. يا نهار اسود، ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه ده؟ ايه ده يا حليم؟ ده حليم في ايه؟ ايسل اصبري، ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش يا ماما. حليم ايه ده حليم؟ مش عارف في ايه. استنى استنى، ايه ده يا حليم؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اوعى ايدك بس. لا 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 اصبر يا حليم، انت بتعمل ايه يا عم؟ اصبر. ايه ده يا حليم؟ انت بتحط ايدك وخلاص في اي حاجه؟ ايه ده يا حليم ده؟ انت بات حاجه، بات حاجه بس تطلعها بيها، ما تحطش ايدك انت فيها. مش عارف ايه ده حليم. ايه ده؟ طب يا حليم ما تتسرعش بس، هات حاجه تطلعها بيها. مش عارف والله. ايه ده؟ حط لي اي جلافز بسرعه، في حاجه وقعت هنا على الدنيا. حاجه وقعت؟ اه حط لي جلافز بسرعه. حليم ده فيه زي ايه ده؟ الحريقه دي ولا ايه؟ لا اقعد انت هنا كده، اقعد اقف انت هنا بعيد. اقف بعيد هنا، اقف بعيد هنا، اقف بعيد هنا. حليم جت وقعت منين دي ولا انا ما اعرفش؟ ده ايه الحفره دي كلها؟ استنى استنى، بتمسك ايه بايدك؟ انا ما اعرفش حليم بقى. عارف ده ايه؟ ايه ده؟ ده صوتكم بلا، ده انا اترعبت. حليم ده في ريحة، عارف انت لما كنت فيه عارف كده ريحة الصواريخ والحاجات دي؟ ده ايه ده؟ ده فيها حاجة، ده في حاجة هنا. طب يا عمي يابا. لا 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 حليم انت بيضة. طب يا حليم انت بتمسك ايه؟ ايه ده؟ قلت لك اقفي بعيد انت، انت بتقفي بعيد. اقفي بعيد، اقفي، تعالي خش جوه مع حليم، خش جوه. ايه ده يا حليم؟ ايه ده يا عم؟ ايه ده؟ ايه ده يا جماعه؟ ده ايه ده؟ دي سخنه يا عم، انت ماسكها ازاي؟ حليم ايه ده يا حليم؟ ده ايه ده؟ دي فلاشه دي ولا فلاشة. ايه؟ دي فلاشه. دي جت منين دي؟ انا لو ما كنتش عارف ان انا يعني ما كنتش معاك وشفت ده، انا قلت تعملين فيها مقلب. اقسم بالله مقلب ايه؟ ما احنا كنا واقفين معاك. ايوه انا بقول لك، انا لو ما كنتش واقف معاك وشفت النازله. هناخد المضمون؟ لا بقول لك ارميها، مالناش دعوه. طب اصبر بس، مالناش دعوه، وقعت غلط يا عم. انت بتعمل بيها ايه دي يا حبيبي؟ مالناش دعوه، وقعت غلط. ايه دي بجد؟ ايه دي بجد؟ شغاله؟ طيب نشوفها لو شغاله. لا لا مالناش دعوه. لا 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 تقول لك حاجه، انت فين ايه؟ انت فين المضمون بتاعت ايه؟ لا مالناش دعوه، ارميها. حليم اهدى يا حليم اهدى. ارميها، انت شايف النار عامله ازاي؟ اقول لك حاجه، تعالى ناخد العربيه، ما راكش والله، تعالى ناخد العربيه بالعلبه اللي انت رميتها دي. ما اعرفش العلبه انت رميتها لي، ما انا جنبك يا عم، انت بترمي وخلاص. تعالى يا عم نشوف اي حته بالعربيه والله، ونرميها في اي حته. لا ارميها خالص، ارميها. السويس يا جماعه. طيب ما في فلاشه لازم نشوف جواها. واحنا ليه نشوفها؟ ليه نشوف وعندك عيال؟ طب اتدخل، مالناش دعوه. انا عن نفسي انا مش هتدخل بجد. كل مره كده تقعد تتفرج وتشوف بقى فيها ايه ومش فيها ايه. احنا مالنا حاجه وقعت؟ مش عارف. العربيه نطلع طريق السويس نرميها، بلاش لازم. انت تعالى معايا. ايه الرعب ده يا عم؟ حليم اجي معاك فين؟ ايه الرعب؟ انت برضه ماشي؟ على فكره انا بكلمك على اساس ايه؟ مش فاهمه. خد الفلاشه برضه وراح لخالد، انا مش فاهمه. بس انا مش عارفه اروح. ايه والله العظيم لو طلع شغالها هيبقى فيها كلام تاني. يا عم ايه ده؟ ايه ده يا حليم؟ طب ما انت مش هتشغلها وبعدين؟ طيب قدر في حاجه غلط، هتضر نفسك وهتضرنا. يا عم انا واحد ده بيه ده يا حليم، بعد اذنك. ده امل جت كمان اهي حليم. انت ما جاتش الفلاشه؟ وادي الفلاشه اهي. طب كويس بقى ان انا جيت والله. ايه ده؟ ايه ده يا حليم؟ ده يا حليم ان شاء الله. ايه ده بقى؟ ممكن تفهمني بقى؟ معرفش ايه ده بقى؟ يا ابني فهمني في ايه؟ ايه دي بس مجبور، في مصيبه عند حليم. حليم انت ايه ده بقى الكلام ده؟ طب احنا فهمنا والله العظيم ما اعرف. قلت له ما يشغلوش الفلاشه، مش شغالين حاجه غريبه. انتوا فهمتوا ايه؟ انا ما فهمتش حاجه. ما فهمتش حاجه. انا ما فهمتش حاجه خالص. طب
طب انا عايزين نفهم، انا ما فهمتش حاجه. ترجمها هو مين الشكل ده؟ انا مش فاهم. بعد ما اترجم كنا بنعمل فيديو بندلوا عيديه عادي جدا لان حاجه وقعت من السما ما اعرفش ليه. طب ليه ده؟ طيب انا ما فهمتش حاجه غير واحد كده فيها نار، لقينا فيها علبه ولقينا فيها الزفته دي. ده ازاي يا عم ده؟ برضه واحد لازم يفهمه هو في ايه. طيب اهو يفهموا ازاي؟ حاجه مش طبيعيه ان هي حاجه تقع تعمل كده، يعني مش معقوله. انت عايز الفلاشه برضه يشغلها. قلت لهم ليها احنا مالناش شغل، افرضوا فيها حاجه لينا. طب روح ده منظر واحد. انت بشغلها مع نفسك بجد؟ ما هترجمها يا جماعه، هترجمها واقول لكم فيها ايه. انت مش طبيعي ان انا اقعد عند الشاشه في قلب الجنينه وما اشوفش كمان جواها ايه. يا جماعه انتوا بتتحكموا على قلبي ازاي؟ خلاص براحتك يا حريم. شوف شوف النصيب اللي هتجيلنا ان شاء الله. ايه اللي عمل ده؟ عشان نازل مش ينفع اصلا. انا يعني هو ليه ده؟ ليه ده؟ يحاول يفهم طبعا عشان خاطر هو مهم. إيه لو ما فهمش هيتجنن. اهدي يا امل، امل اهدي. ما هي مش معقوله. شوف عايز، شوف عايز، شوف عايز، بص عايز عمال تعيط. انا مش عارفه اقول ايه. عايز عمال تعيط. ايه بس؟ ايه يا حبيبتي؟ مفيش حاجه والله. ايوه شافت الزفت المرعب ده اترعبت. هي كانت واقفه طبيعي بره، كانت قاعده هنا شافتها. اه كانت واقفه معايا. ايه دي يا ايزن؟ ما تخافيش يا ايزن، هات لها ميه بسرعه ولا حاجه. ما عادش بسرعه. ايه دي يا جماعه؟ ما ينفعش. ما ينفعش. ما ينفعش. ما ينفعش. جودي خد اخوك وخشي. تعالي اتفرجي، تعالي اتفرجي. دي اللي وقعت واحنا واقفين، واحنا واقفين وقعت. طب تمام، انتوا هتسيبوه. بصي يا غريب، اتفضلي هتسيبوه ما يفهمش كده وهتسيبوه عادي يعني؟ بصي بيعمل ايه بقى؟ بصي هو بيترجم وعادي. يا جماعه سيبيه هو يفهم، سيبيه هو يفهم. اتاكد لي بالله عليك، هو بيعمل ايه؟ انت متاكد؟ ما اعرفش بيترجم شكله. هي اللي انت بعتها لي بالظبط؟ قول والله العظيم. ماشي. هتوديها في مصايب ايه؟ يا بنتي استني اهو، يعني انت لو دلوقتي ما فهمتيش يعني عادي كده، انت مش مثلا هتقعدي تقولي يا ترى ومش يا ترى. احنا مالنا؟ احنا مالنا؟ يا جماعه هتلاقي الترجمه كلها دلوقتي اللي على الفيديو ده اللي في الفلاشه. بيقول لي لو الفلاشه وقعت عندك فانت بقيت ملكنا من دلوقتي، سيب بيتك وروح العنوان اللي هتلاقيه في ظهر العلبه. هو بين سلامتها؟ لا انت رايح فين؟ انت هتروح؟ اهو تقربي تاني. انا عارفاه، اصل انا عارفاه، انا عارفاه. رماها بره. طب خلاص يا خالد شوف انت. ابعد يا حليم انت. لما حليم اصبر يا ابني، انت اقسم بالله دماغك فيها حاجه والله. اتفضل بقى. مش طبيعي والله، ما طبيعي والله، انت ما طبيعي. اكتب لي عنوان بجد. اكتب لي عنوان. بعد ما كاتب العنوان. ايه اللي جابك؟ والله العظيم. خش جوه، خش جوه، خد اخواتك وخش بسرعه. ما تجيش هنا خالص. انا عارفه. طب استنى يا حليم، اهدى بس. هسيب بيته وهيسيب دنيته وهيروح العنوان. لا ما هو مش هيروح. مين اللي مش هيروح؟ انا متاكده. استنى يا سيدي، طب فلوس علي. بابا حليم حبيبي، حبيبي ده شغل. يا جماعه انتوا بتهزروا يا جماعه. بلاش تفتح العلبه، احنا مش عارفين هو ايه. هو ايه كلامه؟ ايه بص لقيت عنوان بجد. ثواني ثواني ثواني. هتعمل ايه؟ هروح العنوان. هتروح؟ هتعمل ايه العنوان؟ هتروح بجد لوحدك مع نفسك؟ مش يمكن الاقي في حاجه. هتروح؟ هتروح فين؟ روح افرض المكان ده فيه خط. سيب مراتك وبنتك في كارثة. وروح انت، انت راجل، في كارثة. روح انت و المكان ده والله ما عايز يختفق. عايز يختفق؟ عم علي انت بتهزر. عايز انت انا قلت لك افهم، بس مش لدرجة انك تروحي عنوان يبقى فيه مصيبة. يا عم ممكن طيار. انا مش عارفة. انا عن نفسي، انا عن نفسي بقول لك وقعت من السما. يعني احنا واقفين كده وقعت كده. الموضوع ما دام هو كل ده احنا قلنا مفيش جيران. وديك الموضوع يقلق. مفيش جيران يعني اللي هو ايه؟ حط جريمة وراك يا عم. يا عم لازم ما وقعتش صراحة. انا مش عارفة. لازم تبص علينا. جريمة تبص علينا. انا هقول ايه؟ برضه شوفوا يا ابني، شوف مين يا سيدي. الله ناشفه والله. ابنه انت ايه ده؟ انت اللي عايشه مع السيد والله ما عارفه. والله هو هيروح. بقول لك ايه، هيروح. هيروح فين؟ والله هيروح. اقسم بالله ما اعرف. انا هبلغكم من كل عملت. هيروح. هيكبر دماغه من كل مشكله. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو مش كده يعني؟ انت عارف انا ما كنتش معاهم. انا كنت برضه بقلق. الموضوع يجنن. لا انا لو ما كنتش عارفه. هي لو وقعت هنا هقول من جد. وقعت هنا خالص. لا ايه من السما طياره وقعتها وعلينا احنا بس. الصراحه مش الصوت، الصوت كفايه فضاء. انا مش عارف الصوت جاي منين. انا مش عارف الانجليش كمان. بص لقيت حاجه هنا لو كلام من وبعدين هو اصلا بيقول له العنوان ورا العلبه. يعني روح يا ترى بعد كده بقى هو هيبقى فيه ايه؟ هنشوف ايه بقى. افرض بقى كارثه بقى، حرام بقى ولا سرقه ولا امان. امان تبصي عشان انا عشان انا هتعصب وهو يتعصب واحنا اعصابنا فهنشد وممكن يزعل مني فبلاش. انا بقول لك ايه، شوف عيالك يا ماما. اسمع مني بس، شوف عيالك الموضوع شكله يا ابني. ما هي كمان خايفه. ما ماشي ماشي. تعالى بس تعالى بس. شوف شوف انت عيالك، شوف جودي وايس، شوف ايس كمان. روح انت شوفيهم وشوف الدنيا هتخلص على ايه. انا هخش له ولا انا مش عارف.
بقول لك ايه، انا بسمع الكلام ده كله عن الفضائيين والكلام دوت في الافلام والمسلسلات، لكن اول مره انا بقول لك ايه، انا لما كنتش قاعد معاهم كنت بيعملوا مقلب المقلب بتاعتهم بجد. عم ماشي، ما احنا خايفين واحنا مش فاهمين. انا الكلام ده ياما ما يخصناش، احنا بنمشي جنب الحيط ناخد عيالنا ولو ما في حاجه. مش طبيعي. بقول لك ايه، انت عايز تبقى معاهم؟ بقول لك ايه، احنا لا انا مش عايز ابقى معاهم، بس انا برضه نشوف نشوف عيالنا ياما وهو دماغه ناشفه. يلا بينا يا ابني، ما انا خايفه برضه. يلا ياما، يلا ياما، خايفه ايه يا جماعه؟